اولا لما كنتكلموا على المجتمع ديالنا وكنوصفوه، راه ما كنوصفوهش بشكل ارتجالي، راه بناء على دراسات. لما كنتكلموا على النفاق الاجتماعي كنتكلموا على ظاهره، وليس اننا نسب المجتمع. نكون واضحين، راه عندنا دابا جوج ديال الدراسات دولية تصنف المغرب في الرتبة الاولى في الغش والرياء، وهذا خطير جدا. مجلة Nature 2017 ومجله Science 2019، يوليوز 2019، جوج دراسات علمية درست عديد من دول العالم وجعلت المغرب هو الاول في الكذب والغش والنفاق. ايوا نقول لهم كتسبونا؟ لا، خاص الحكومة والبرلمان يجتمعوا ويقولوا كيف صارت لنا هذه الصورة في العالم، لانها صوره خطيرة جدا. ولهذا ما كنستفزوش المجتمع بالمعنى المجاني، نستفز المجتمع.